اول وسام بنان الهيبي الشب مرتب خواجه. هاي وسام اول وسام بنان الهيبي الشب مرتب خواجه. اول من تنخاعد عينك ابو الله وقت الحاجة. هذا عصر اول وسام بنان الهيبي الشب مرتب خواجه. ومن تنخاعد عينك والله وقت الحاجة. عن فيصل العبيد ابو حمود العيون علاوي. هذا عصر يا ابو هاي من ابو مهند العبيدي ابو كرم الجنابي، كل الحضور كل العشاير. يلا حي ابو كرم الغالي. ولو فيصل يا ابن العبيدي العانى عيني نظامك وحمودي. والفيصل يا ابن العبيدي العانى عيني نظامك. اياد ابن العبيدي العانى عيني نظامك. اياد ابن العبيدي العانى عيني نظامك. والله بحظي وبديني لو انت شمعة عمامك. يا حمودي ولو صور حمودي صور ونزلها على اليوتيوب. هذا والله ابو حيدر وعن حبه اني ما توب. يا ابو هاي من ابو حيدر العيون الجنابيل وكل خطوة له من اهلكم على اهلكم. ابو حيدر يقول مردود اسرع من الهاون البارودة وما تبات. السادة البو بدران الحضور جميعا من ابو حيدر خاص، يعني السادة الجنابيين وعلى الراس. السادة البو بدران يعني حمود البدراني حمود العدي وعلى الراس وكلك ذوق ابو حيدر الغالي والنعم والله. والعيون ابو الطيب والعيون فيصل العبيدي على الراس. اسمعوني يا اخوان الوسام اسمه عنوان. اسمعوني يا اخوان الوسام اسمه عنوان. يصورني ترى حمودي حمودي بن البو بدران. واللي يصورني على الفيس وحمودي بن البو بدران. الله الله الله. يا ابو هاي احلى التحية من ابو كرم والجنابي مردود اسرع من الهاون والبارود العيون حسان الفاضل من ابو كرم لابو مهند العبيدي وعلى الراس. العيون ابو مهند العبيدي حسان الفاضل الجنابين على العين فوق الراس وكلك ذوق. الله حيوه. والألف مبارك يا عبود ومبارك لك عروسك. الله. والألف مبارك يا عبود ومبارك لك عروسك. وسام بنال اليبي من خدودك الا بوسك. ولو فيصل يا ابن العبيدي من خدودك الا بوسك. ادعس يلا وين الدبيشه وينهم؟ هاي من السادة النعيم لعيون ابو حمدان ابو حمدان وما خلفوا زلم ابو حمدان. لعيون السادة نعيم لعيون جهاز مكافحة الارهاب. ابو حمدان وما خلفوا العيون العبيد والعريسين والف مبروك. الولد من النص يا شباب، يا ولد عافية اخوتي، يلا اخوتي يلا. حسنك عجبه ومصيبه لولا الجفن، كل جروح بوستها تطيب وتشبه. والحسنك عجبه ومصيبه لولا الجفن، كل جروح بوستها تطيب وتشبه. يا لولا نام بحضنك ساعة وقفه، يا لولا نام بحضنك ساعة وقفه، انسى امي وابويا وكل جيران. ادعس حفظ الدباجة. ابوي ولد جاسم الحمدان والعيون العبيد جميعا على الراس كلك ذوق، الله يحييك. استاذ حسن قدها لو قال العين، وترخص العيون البو سيف من زين وشين. استاذ حسن قدها لو قال العين، وترخص لابن البو سيف من زين وشين. كلمت وحده وما صدق تصير اثنين، والله ونعم من عند بنان عبيدي. الوسام اسم عنوان العاز ابوي. فيصل العبيدي محمود العيون، حمود العدي على الراس. بس علميني لأهلك شنو عطاكه، شالك عسل فوق الوردة خلاكه. حفظ دباجة. بس علميني لأهلك شنو عطاكه، شالك عسل فوق الوردة خلاكه. توها رمد.